عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم جايب لكم طريقة الكتابة بخطوط جميلة وروعة على الصور، برنامج PicsArt. نبدأ الشرح. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا برنامج PicsArt نفتحه، مثل ما تشوفون تحرير، يعني تكتب على اي صورة تريدها بخطوط جميلة تخبل. نختار صورة، يا صورة ناخذ؟ خلنا ناخذ هاي. مثل ما تشوفون هسه هاي الصورة، وين نروح؟ نروح اضافة صورة. شو هاي؟ وين هاي؟ شو هاي؟ وين هاي؟ هاي اضافة صورة. نجي المعرض، كل صورة بها كتابة. هسه شلون؟ هسه نقول لكم شلون. هسه نختار واحدة من ذن الصور كل يعني بها كتابة. هسه ناخذ مثلا هاي، نعطيها تم. شوفوها شلون صارت. هسه هاي الصورة نجي نضغط ايه هنا، انتبهوا ايه هنا، شفتوها هاي؟ وين نروح؟ نروح لهاي الكلمة هاي digital مدري ما افتهمها، فشو تسوي؟ شوف الصورة شلون صارت، انتبهوا شلون صارت الصورة. كانت خلفيتها بيضة، نعيد، هي هسه كانت هيج، بعد شلون كانت؟ بعد انتبهوا انتبهوا هيج تصير الصورة. فاحنا وين نروح؟ نجي لي جاي نختار هاي الكلمة وهاي هاي، نختار. شوف شلون صار الصورة بعد، انتبهوا انتبهوا، يعني طريقة كلش سهلة وحلوة، بس يكون أهم شي الصورة يعني يكون خلفيتها بيضة. الكتابة هاي الكتابة شوف خلفيتها لازم بيضة، فهمتوا؟ وبعد تقدر تحفظ الصورة. ما شكرا لكم أصدقائي المتابعة، لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بقناتي. مع السلامة.